هاي غير اموت. هذا الموبايل يمك، اخذه، والموبايل صار لك هسه وبالعافيه. اقدر اروح هسه؟ تروح، ما عندي شيء وياك. إيه. بس اكو شرط بيه نفذه. يا الله. اذا تنفذه راح تروح. ان شاء الله. الف رحمه على روح والدتك لو موجوده، وهاي الرسالة تقراها بقلبك وتنفذ الشرط. اموت، اروح فدوى الترابه يعني. ايوه، تذيت الرساله. أي، كلش اذاني، مو موبايل، مال الدنيا ما تكفي. محتاجها. اي والله، انا دائما اشوف اصدقائي موبايلهم يدق مكتوب امي، اقول انيالكم، شو وقت تدق موبايلي مكتوب عليه امي؟ يا حسرة على قلبي. وانت بهاي العمر، يعني 45 سنه، 48 سنه. اقول للشباب اللي والدتهم بالحياة خلي لا يزعلون. قاموا يشمرون امهم يذبوها بالشارع بعض العراقيين. حسره.